السلام عليكم عائلة بيتنا شوب. مع قدوم فصل الصيف تزداد رغبة الإنسان في تنظيف الجسم. اليوم جبنا لكم منتج جديد راح يهنيكم من بزاف مشاكل، الحلاقة في مختلف مناطق الجسم وبالأخص منها المناطق الحساسة، وهو عبارة عن آلة حلاقة أصلية من شركة كيمي العالمية، منتج مجرب ومضمون 100%. شفرته مصنوعة من السيراميك وهو ناعم جدا غير مؤذي للبشرة نهائيا. بطارية تدوم أكثر من 90 دقيقة من الاستعمال، وزد على ذلك مقاومة للماء، يستعمل لكلا الجنسين وتقدر تديره حتى هدية. نوفر خدمة التوصيل يوميا لمختلف ولايات الجزائر، التوصيل 58 ولاية والدفع عند الاستلام. للطلب أو مزيد من المعلومات يمكنكم التواصل معنا عبر الخاص أو عن طريق الرقم الموضح في الشاشة. مرحبا بكم.